صحيتو، انا نور الدين طايبي، ال fondateur CEO تاع ياسير، وجيت اليوم باش نبارطاجي معكم حاجة جديده. ملي تاسست شركة ياسير في 2017 لليوم، التطور تاع مسارنا كان متميز بحيث ولات فاعل اقتصادي على المستوى العالمي. وعلى هذا الشيء رجع من الواضح ان نغيروا هويتنا الى هوية قوية توالم خطتنا في التوسع واللي يكون فيها رموز تقعد خالده. طول مده نشاط تاع ياسير، اللوجو الحالي كان يرمز لروح الشركه، ومع كامل التطورات اللي راهم في السوق وتنوع حاجات العملاء ديالنا، قررنا باللي حان الوقت باش نبدلوا الهوية البصرية تاعنا بطريقة متطورة اللي توالم النشاط التجاري الحالي. الهوية الجديدة تاعنا تمثل الهدف ديالنا. السهم اللي راهو في اللوجو يمثل ارادتنا باش نتقدموا كيف كيف، ويمثل الفعالية والخفه تاع خدماتنا في نفس الوقت. الالوان الزاهيه الجديدة يدعموا هذا الهدف ويبينوا الفعالية والاهميه تاع ياسير في المجتمع، ويبينوا تاني الثقافة الابتكارية ديالنا. في ياسير الزبون دايما في المركز، ورانا متحمسين باش نبداو هذه الصفحة جديدة بهوية جديده.